يعني ليه ما فزعت لي؟ والله ما اخلي لك شيء. ليش تاخذ سروال؟ رجع سروالي. هذا مو عيب. رجع سروال، هذا سروالي خاص فيني. هذا خاص فيني انا. خذ تبي سروال والله خذه. فهمتك خلاص. انت تاريخه. هذا ليه؟ ترى انت الاثنين team. اخذ الو سروال زين. حقي جيب سروال iron. كيف معيار نظامهم بيض، يعطيني طقه بيدي يطيرني برا العالم. اخي قل اعترف انك noob خلاص. شوف خوي يا ابوي، شوف خوي والله. الله عليك الله. عيال خوي دعس اثنين هو مفسخ. دست. دعستم لا كلهم في الأعمى. تصيح، دعستم فزعت لك. لا دست. اثنين تنين. والله اثنين ثانيين. اثنين جست وراك خوي ترى قوي. انا سبنت. وينه؟ خوي ترى ورا قدامك، قدام لقدام. هذول اللي شالوني. طقتهم تطير. ترى انا تحت زابد. داني كيف والله من هاكر. خوي بيشار عليه. تكفى واحد تحت تحت سريع. وينك؟ اصبر. تحت بسرعة. خوي هذا خوي، شيله. جست. قلب والله قلب يا رجال. شفت دعست 7 انا هنا. جست وين؟ بالنص. اموت. هذا وراك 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 وراك. سحب. هبت فيهم انا تحت قاعد اكسر واهرب، ما ادري ايش سويت يعني ضعت. والله 7 kills. بالله لا تموت okay؟ لان قاعد اصور انا. والله ما عندي pickaxe كنت مت قسم بالله. والله احط سيف، انا قاعد اضرب بال pickaxe من الصبح كسر، والله ما ادري صارت سالفه. المهم طويله لازم اكتب قصيده عليها. وينك؟ ما بيضيعك يا عيال واحد يجيهم غدره ويطيحهم. ايه هذا انا بجيهم انا غدره. والله في دروع هنا بس هبل امه. ايه عارف، راحوا شيء يكون واحد قاعد يشيك وواحد قاعد يطلق. هو شافني الله يعين. ترى والله دعستهم. في واحد 5، في واحد 5، وفي واحد 6، في واحد قلبين نص، في واحد واحد هيل، واحد لا. كم قلب؟ درعم والله بيموتون. درعم والله بيموتون. والله نبطوني تنبيط. أيوه. ما صاحي. ماتوا. اي استلم. جس. مات ابراهيم. مات بزعلة. مات فلوزة. يا رجال انا سطحت لك. هيل. هيل عندك عشان ال heal. وش ذا ال heal؟ نظام تعالي. نظام تعالي سكوار. نظام تعالي. ايه ثاني زابن ارجع الجزيرة البيت. لا ترى معه اقسم بالله معه heal. درعم انت لو الدرع من هذاك بقلبه تشيله. انا وراك. تدري 9. انا هذا العاشر الحين لو ذبحت ذا 10 kills. يسار. هذاك هو. يقول لك لو الدرع عليه بقلب يموت. ايه روح الجزيرة اللي جنبه ويمديك تنقز. لا حط بلوكة. بينزل لك بيحط لك potion regeneration. cute يا حليلك. ما طبعا يا عشان طقطق عليه. يذبح. ارفع قلوب انا. 10 kills. GG 10 kills. ايوه ال game ذا شكله درعم. اي باخذ بلوكات درعم okay؟ ابغى هلا. من جنب هذا الماء ما يحتاج. بنات جنب بنات درعم. ايه جست هدي جست ما بكذا الدرعم. طيب مت انت؟ شوتهم. انا اخوي جاء وكان يلعب فجأة طلع هب. يمكن خويه. والله ذا دخل مع البنتين خويه. يطقون على ال chest، جد دعستهم كلهم. تعال تعال تعال، جنى واحد، جنى واحد، جنى واحد. قاعد اذبح ذا، قاعد اذبح اللي هنا. دايك دايك. تعالي تعالي، هذا انت اللي فوق. انا فوق نضبطون. عيال اخر شيء انا مسكين. طيب. راح راح راح. لا انت بتدري انك باك ذا مدري ايش. اللي رجال رجال. والله توم. انزل انزل انزل، لا جل جل، تعال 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 تعال. لا لا. جل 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 team. أوه. واحد كان يحاول يجيني فجأة طاح من العالم. هنا هنا منها الحظ يا سادة. عندي بكات عندك. سوي طريق، سوي طريق يا رجال. اطلع لهم اطلع لهم، بس كسر، اطلع لهم من هنا، ما تفرق معنا. وين هو كذاب؟ اي تحت لي ترى. وينهم؟ والله شكلك انت قاعد تتخيل شكلك. عيال لا تجون بالنص، تكفون تكفون لا تجون بالنص. بشيل اثنين بعدين انتم ضدي. انا جايين، بس لا تجي انت، لا تجي خلاص، خليك خليك. عبود حيوان نبطنا. يا اخي ثلج. ايه هذا البو اللي كان طيحني. وينك ليش رحت؟ درمت على team انا. طيب كيف نزلت انت تحت؟ في مليون واحد تحتي، انت منهم كمان. كيف نزلت تحت؟ من هنا في حفرة يا من غبي. هنا. عاد. اني متصل. غراب غراب. عيال بدون طقطقة عيال. اصبر اصبر، قاعد اضبط وضعي هنا. هذا واحد يا عبود، انت اخر واحد. ايه. عندي TNT و flint، عندي TNT و flint. ما تدرون. خلنا نفجر شغلة. وين يا عبود؟ هنا هذا. هذا هذا طقطق عليه. ايه بدون bow بدون bow بدون bow. يلا يلا بدون bow بدون bow بدون، عشان بدون bow. جست لا جست. طبيت معه عشان طبيت معه انتحرت عشان جست ما يخرب. لا انا خايف الحين اضغط ضغطة حق يرحمني. افا شوف شوف dirt road. ها؟ شوف شوف اسك نفسي. سلمى اول مرة العب. شوف كنت دجاجة قاعد امسك نفسي. لا خلنا ننزل والله ما بالجامعة. لا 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 هذا ما بدرعمة يسمونه. ما بالتخفي. اسمه ذا اسمي مطلع من عندي. طيحت واحد. طيحت واحد. ايوه طيحت بنت ماتت. هذا الثالث. والله شله. واحد طلق واحدة عشان القلوب كلها. يا الله هذا انت شلت الاول؟ انا هي شلت اثنين ومت. بس 0 7 قلوب 7 9 ما ادري كم شيء مكتوب فوق. وجنب اكلت بخليس والله رحمته والله. معلش معلش يا ابراهيم. رحمت انا رحمتك. رحمته والله سامحني عاد. معلش اذا ما انتقمت لك والله خفت تدعسني. اصبر تبي تنتقل من عندي. ما ضرر. يا افا كيف ضربت من هنا؟ هاك مخفي. معلش يا شباب اعذروني، هاك مخفي عاد شو اسوي؟ هاك مخفي. ذبيت البول. واحد فوقك ترى. انا كذا اخذت. اطلع فوق. ما ادري شوف الدباك ثنتين ليش ثلاق؟ هاي ليه انا اكل اثنين؟ والله اكل اثنين دب. انا طلعت اصبر دبين واحدة. في احد مهددهم فوق. شوف ال hack حقي والله. اي انا hack رصص نوريهم. شوف. ايوه كفو. وينهم؟ هذا اللي قدام مسوي مهددهم. الحين مسوي ذا كفته الحين نص. مو ذا اللي على يمينك يا حمار. هي ذا ليش ما ينضرب؟ اللي حصله في مكان. موي موي موي. هو طب وراك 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 بيجيك بيطلع لك. اساس مسوي الحين كفته هو. لو ما تجيني انا اجيك يعني. الله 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 ابداع صراحة ابداع. شيخ بيدك الله. لا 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 كم تلفون انت؟ كيف السلسة GG والله game صرت انا hack ما بهم الهاكات. okay هنا وصلنا لاخر المقطع، لا تنسى ال like من فضل الاشتراك. كان معكم جست او ايام GFG، ومع ذي الاثنين اللي هو ايام عبود وهذا ابراهيم اكس فلوز. Okay يلا.